دائما المغامرة تستمر مع محمد العباني. اليوم غادي نبدلوا شويه، ما غاديش نكونوا في بروكسل اليوم، غادي نكونوا في واحد المدينه زوينه اللي عرفت احداث تاريخيه جد مهمه واللي غيرت مجرى التاريخ نتاع القاره العجوز اللي هي اوروبا. اليوم غادي نكونوا في واترلو. كما تعرفوا ان واترلو كانت فيها واحد المعركه كبيره سميتها معركه واترلو اللي انهزم فيها القائد الكبير المشهور نابليون بونابرت. دونك نابليون بونابرت هذه نعرفوا القصه ديالو. وعلى فكره نابليون بونابرت كنت لقيت به واه وليت للزمان وطلعت في الكبسوله تاع الزمان، وليت طلعت في واحد الزمان، وليت دخلت في واحد الكبسوله وتلاقيت به وسولت واحد السؤال اللي كاع من بين الاعلاميين والقنوات الاعلاميه الرائده كانت حاضره، وكانوا جوج قنوات. كانت القناه العربيه السعوديه هي الثقافيه اللي كنشتغل معها، وكانت قناه الجزيره الا راني عاقل. المهم كانت جوج قنوات العربيه. كانت هنا كان نيويورك تايمز، كاين بي بي سي، سكاي نيوز، كان المهم كان بزاف تاع القنوات الكبيره كاع، تي اف 1 تي في 5. وانا الوحيد اللي سولت واحد السؤال، واش هادي يكون واحد السؤال خارج التغطيه، واش هادي نتحرج ولا ما غاديش نتحرج؟ محمد سولو، يا ما هي ان احدى الحسنيين، يا هاد السؤال هادي يعلمك تهضر العربيه ما تبقاش تدفش، ولا هاد السؤال هادي يكون جد مهم لدرجه انه يقدر يدير ان سكوب. دونك سولته شنو هو هاد السؤال؟ بقاو معايا. واترلو هوب لا دونك هادي ناخدو بلاصه. دون كافي انجليزي اللي يعني سائح جاو يشوفوا 200,000 جاو على من كل فج عميق جاو يشوفوا هذا اعاده معركه واترلو. لا ريكونستيتيسيون خاصنا نطلعوا فريمون حتى الفوق. ساحه معركة واترلو الكبرى الشهيرة اللي التقت فيها الجيوش الفرنسية والجيوش البريطانية والجيوش الهولندية. هذا الشيء اللي باقي. ادخل سوق قهوة. باش نمشيو لواترلو غادي ناخذوا لو تران من غار دو ميدي. كما راكم تشوفوا اجواء غار دو ميدي ولات للحياه حتى هي، والناس بداو يتوافدوا هنايا العاصمه بروكسل من كل فج عميق. دونك ولاو سيرتو لي فرونسي لي هولندي لي ايطاليان. دونك بزاف الناس اللي بداو يجيو يزوروا مدينه بروكسل. هنا كما تشوفوا هنايا بالنسبه لهاد لا زون هادي سي لو تران انترناسيونال. هذا هو هنايا فين كيمشي التران الانجليز اللي كيفوت تحت البحر. سي واترلو سي بو سي بون. faire vite vraiment le train vers Nivelles. On doit vraiment faire vite parce que le train il part maintenant. Donc je suis d'abord le train vers Nivelles. Donc je suis d'abord le train vers Nivelles. Donc on a dit tout là. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
دونك كما كتشوفوا منكم دونك هاد التران هذايا هما التران كاين اي سي كاين اي ار الترانات كيوقفوا بزاف دابا غادي يدير هادو ما يدير فوري دونك فوري سيت اون كومين اوسي هاد الكتاب موراها غادي يدير كالفوت اوسي واحد ستاسيون صغيره حتى هي جايه في اوك هنايا في الكتاب موراها كيخرج كيفوت على بغينالو كيفوت على هوريكان كيفوت على جينيس كيفوت على موراها واترلو بغينالو مور واترلو ولا ديريكسيون ديالو هذا نيفل دونك هذا لا ديستيناسيون ديالو التاليه نيفل. هذا التران هنايا كما تشوفوا سي لا دوزيام كلاس دونك هنايا سي تران دوزيام كلاس دونك نوريكم بعد مناظر زوينه السرعه ديالو هنا كتوصل حتى 140 كيلومتر في الساعه. دونك مرحبا بكم في مدينة واترلو. دونك فوالا التران تاع واترلو دابا راهم كيصاوبوها توجور ديما كيخدمو ديما كيرينوفيو زعما الصراحة بلجيكا دائما الجديد ديما كيخدمو عمرهم ما يعني شت مثلا فرونشمون شابو. لا خاطر جات القهوة الدوزاج تاع القهوة ديالي اليوم مازال ما درك على الموعد ديالي 15 راها الوحدة ونص دونك غادي ناخد واحد القهوة موراها نمشي للموعد ديالي موراها نتلاقاو مجددا باش نوريكم الأماكن اللي وقعت فيها معركة واترلو الشهيرة. كنتوجهوا لوسط مدينة واترلو. دونك الشوارع كما تشوفوا بنايات كي دايره هنايا. دونك عندهم واحد القضيه هنايا في بلجيكا يعطيو الاهميه بزاف في الكوتي تاع لا فيردور، وهاد لا فيردور كيجيب سي الرطوبه كيجيب سي ريحه زوينه كيجيب اجواء زوينه كيجي واحد الراحه نفسيه زوينه. دونك لا بد من واحد ما عندهمش قضيه نتاع عليو ديال الكراجات فهمت ما كايناش قليله فيهم الكراجات كاينين في السونتر بالنسبه لي كوميرس، اما بالنسبه للديور بحال هكا راه كيعطيوه. هنا شفتوا واحد الحاجه الا لاحظتوها راه ما كاينش الكرياج. شوف الكرياج ما كاينش ممنوع ماشي ممنوع ما كاين ما عندهمش في المونطاليتي ديال الكرياج. باساج بيتون تراسي بدينا نقربوا لوسط مدينة واترلو. دونك لو سامبول ديالها هو هذا معروفة بهاد ليغليز هادي. شوفوا لي كومون شنو كيديروا بالنسبه للجارديناج، يعني في هذوك لي باريير بالنسبه للطريقه كيديروا في واحد ديباك وكيديروا كل سيزون لا فلور ديالها باش كل سيزون كيبقى كل فصل كيكون الورد ديالو بقى الورد على طول العام. اذا كما تشوفوا كتشوفوا حتى ميوزي ويلينغتون. دونك الجنرال الانجليزي اللي
اللي كانت عنده معركه ضد اللي استطاع ان يهزم جيوش نابليون بونابرت. داروا الميزيوم ديالو ميزي دو وينيغتون، دونك هو اللي راه ليه هات. دونك هذا هو هنا يبدي لو سونتر تاع واتيرلو، شوسي دو بروسيل. شوسي يعني بالعربيه من هنايا كتمشي ديريكتومون لبروسيل. الا بقيت في هذه الطريق هذه راك تخرج دائما في مدينه بروكسل. لا ناسيونال كتبقى في لا ناسيونال. دونك كما تشوفوا لو سونتر لي كوم سا، سونتر زوين فريمون سي بو، سي مانيفيك، سي جولي، سي تري بروبر كما تشوفوا هانتو. يعني دونك حنا غادي نمشيو نتقهواو، لا بروند ان كافي، ابخي نكملوا الجوله ديالنا ان شاء الله. الميزان تاع لو جينيرال وينيغتون كما وعدتكم. هنا في الميزان تاع جينيرال وينيغتون اللي هزم دونك هذه ديالو تاع دي سولدا سوا ديال النساء ديالهم. هذه تاع لا روب دو بال en mode anglaise. On va dire la robe de bal mode anglaise. Là, sabre français. Français, là, je trouve qu'on dit un petit peu à l'oriental. Je suis à l'oriental. L'épée français, toujours cause. Par contre, l'épée البريطانيين كان droit. كان عليه بعض النقوشات اللي شفتو. هادو لي ديفيزي. هادو بندقيات. هذه بندقية بريطانية، هذه هولنديز، هذه بريطانيك، وهذه هولنديز، وهذه هولنديز اوسي، هذه فرونسيز، وهذه فرونسيز. شوفوا الصنع الفرنسي في هذيك الوقيته كي كان داير، داكوغ. هذه صابغ دي لا ميملوك، ميملوك، المملوك هو هذا اللي كان بحال نقولوا الحاجب نتاع نابليون. كان يلبس هكا الحاجب نتاع نابليون، حتى هو كان هاد الكسوه ديالو ولا البي ديالو الحاجب ديالو. يعني دا هاد الثقافه داها من عند السلاطين العرب. والسلاطين تاع الاسلام. يعني هادي شكون هذا سيدي؟ تاب دو كومباgne plainte sur laquelle le duc de Wellington le duc de Wellington rédigera son rapport de la bataille de 8 juin 1815. Deux bateaux qui tournent autour constamment pour éviter qu'ils s'échappent. Ouais, d'accord. Vous faites partie de quelle armée? Française. L'armée française. Oui. L'armée perdante. La meilleure armée. هادو المهم هادو هما الادوات نتاع العمليات الجراحيه اللي كتندار هاد الوقيته. يعني هادو باش يقطعوا رجلين. المهم باش تفهموا هادو كاين يقطعوا به رجلين. فوالا des instruments médicaux, tu vois. Pince dentée. J'imagine هذوك الناس اللي كانوا في الحرب
باش رجلهم ما تمرضش ولا باش ما يموتوش كينقطعوا لهم رجلهم بهذا الشيء مسائل دونتير. شوف هاني باش يزيروا لارتير، باش حتى اذا كان بليسي ولا كيزيروا لارتير بهادي، يزيروا الرجل باش ما تسيلش ولا اليد كان يزيروها بهذا الشيء هذا. مسائل هذه تاع ميديكال. عملية الجراحية باش كتندار شفتوها؟ عملية الجراحية باش كتندار هاي كلاسي باش كيقطعوا رجل. ها انتم شوفوا لا ميديسين كي كانت في هذيك الوقيته. ها انتم لو شيروجيان كومون il intervenait، كانت عنده هاد الادوات باش يدير عملية جراحية لبتر الرجل او عضو من اعضاء الجسم باش ما يموتش، باش العسكري ما يموتش. J'ai vu l'intervention des médecins soldats. J'ai vu dans le musée de Wellington, c'était quand même hard. Hein? C'est difficile. Des scies et des... Oui, l'armée française peut couper une jambe en moins de 10 minutes. En moins de 10 minutes. C'était vraiment sans anesthésie, il faut vraiment aller vite. On ne peut pas anesthésier, vous avez rendu compte que l'alcool en fait faisait fluidifier Ouais, le sang. je sais. Ouais. Ouais. Donc c'est à vif. Hein. Ouais, ouais. On coupe les jambes à vif, on coupe les bras à vif. Et on passe au suivant. Et si c'est bon, oui, bah tant pis, on verra si t'as sauvé qu'une main, on te met avec les autres, c'est une bonne chance. d'accord. دابا رحنا قربنا في لاباتاي في البلاصه في مساحه الساحه اللي قد فيها معركه واترلو الكبرى. اذا كما تشوفوا هنايا هذا طريق السيار، حنا فوق طريق السيار، حنا ما بين نيفل و واترلو. دونك معركه واترلو هايك تشوفوا. نوريكم اسد نابليون معروف بالليون دو نابليون. دونك هي هذه الساحه اللي وقعت فيها المعركه التاريخيه تاع معركة واترلو بين القائد نابليون بونابرت وأيضا لو دوك الجنرال ويلينغتون البريطاني. أنا مرحبا بكم في ساحة معركة واترلو. هنا كيعطيو مجريات الأحداث كي كانت أحداث كي صرات. دونك فوالا السيد هذا هو اللي تلاقيته. دونك غادي نوريه لكم. هو ستان افوكا دو ميتي، يعني هو المهنه ديالو محامي، ولكن كيجي يساهم في هذا الحدث هذا. هادو هما المدافع نتاع هذيك الحقبه 1815. يعني كما راكم تشوفوا هذاك لو موزي اللي راه ليهات اللي كتشوفوا فيه هذاك اسد نابليون. يعني كتشوفوا يعني هذا الشيء اللي كتشوفوه راه تاع هذيك الوقيته هذيك. غادي نحاول نطلع القمه تاع لو ليون تاع اسد نابليون. غادي نحاول نطلعوا باش نشوفوا تما المنظر كي داير، باش تما نطلعوا على معركه مساحه معركه واترلو الكبرى الشهيره التاريخيه. بديت ندخل ولله الحمد الميزه المتحف تاع نابليون بونابرت تاع معركه واترلو. دونك غادي نتوجهوا الان الى هذاك الجبل اللي شفتوه بعيد، غادي نتجهوا له باش نشوفوا من اعلى الساحه الكبرى التاريخيه نتاع معركه واترلو. غادي نطلعوا حتى الفوق كما نتاع اسد نابليون. يلا بقاو معايا. خاصنا نطلعوا فريمون حتى الفوق. ايوا معليش، في سبيل العلم وفي سبيل المعرفه غادي نصعدوا حتى الفوق. شفتوا هذا الشيء اللي باقي. ادخل سوق قهوه.
هاي هنا احنا وصلنا. إذا هذه هي البلاصة كما تشوفوا فيها، هي ساحة معركة واترلو الكبرى اللي تلقى فيها الجيوش الهولندية والجيوش البريطانية ضد الجيوش الفرنسية التي كان على رأسها نابليون بونابرت. C'est la destinée de cet homme-là qui, à 7 ans, arrive en France, il ne parle pas un mot de français. En 1810, il est maître de l'Europe, donc maître du monde quelque part. Et de bataille en bataille, il va construire sa légende. Et là, il y a un côté, un parcours christique, c'est-à-dire avec une grande défaite, mais qui finalement est la victoire de la gloire. Waterloo a un Napoléon déjà diminué. Contrairement à ses habitudes, il n'a pas pratiqué une reconnaissance ce jour-là à Waterloo, alors qu'il le faisait toujours. C'est un homme qui était déjà malade et qui a passé malheureusement une grande partie de la bataille à l'arrière et pas toujours sur son cheval. Donc beaucoup d'éléments qui se passaient pendant le déroulement de la bataille lui ont échappé. وعلى فكرة نابليون بونابرت كنت لقيت به. وانا الوحيد اللي سولت واحد السؤال اللي بقيت نقول في نفسي نقولوا ما نقولوش، نقولوا ما نقولوش. طلع على ليها بالعكس، هذا السؤال وكان يعرفوه الناس اللي حاضرين غادي يديروا هكا يحترموا. عرفتوا شنو هو السؤال؟ Et il y a un très fort lien de l'empereur avec l'Orient. On a même dit qu'il avait envisagé, quand il était en Égypte, de devenir empereur d'Orient. Ça avait été une de ses idées, et à tel point d'ailleurs qu'il avait envisagé de se convertir. C'est tout à fait exact ça. Hein. Et puis la politique et l'histoire a fait qu'il est remonté, il est devenu empereur de France. Mais il a eu un fort lien avec l'Égypte et le monde arabe. المهم احبائي، نتمنى ان هذه الجوله كانت خفيفه زوينه وعجبتكم واستفدتوا معايا واستفدتوا ما جرى شنو صرا هنايا في المعركه نتاع ساحه واترلو، المعركه الكبرى اللي بدلت مجريات التاريخ. اذا اخوه الاخوات، راكم تشوفوا جيت بكم لواترلو بساحة معركة واترلو الكبرى الشهيرة اللي التقت فيها الجيوش الفرنسية والجيوش البريطانية والجيوش الهولندية اللي كانت خسارة فيها كبيرة للجيوش الفرنسية، وكانوا الجيوش البريطانية والهولندية هي اللي ربحت، ولكن الحقيقة خسروا الجوج. علاش؟ لقاش أرواح مشات. إذا حنا نطلبوا السلم للجميع، جميع المجتمعات أنهم يعيشوا في سلام يا ربي، وأن السلم بين المجتمعات والأجيال القادمة إن شاء الله. إذا نتمنى هذه الجولة كانت عجبتكم. هذا محمد العباني يحييكم. دابا شتو خصني نولي نهبط كاع دوك الدروج هذوك، معليش.